مساء الخير او صباح الخير على حسب التوقيت اللي هتشوف فيه الفيديو ده. معاكم نانسي من قناة طش. النهاردة معانا طريقة جديدة لتتبيلة الفراخ. لو جربتيها فعلا مش هتعملي فراخ تاني غير بيها بس. بصوا طالعة جميلة ازاي، ده غير طعمها. يلا نشوف المكونات. وطبعا زي ما عودتكم في كل وصفة بنعملها بنكتب مكونات والمقادير بتاعتنا بحذافيرها في الديسكريبشن بوكس او في وصف الفيديو من تحت. دلوقتي يلا بينا نشوف المكونات هتكون معانا ايه. اول حاجة معايا 3 حبات من الطماطم وبصلة متوسطة، طبعا لازم يكونوا مفرومين كويس قوي، مفرومين ناعم. وكمان معانا هنا معلقتين كبار من المايونيز، معلقتين كبار من الصوص الباربيكيو، ومعلقتين كبار من المستردة. ومعانا كمان التوابل، معلقة صغيرة من كل حاجة، من الملح والفلفل الأسمر والبهارات والزعتر الكاري البابريكا والثوم باودر والبصل باودر. وهنستعمل معانا في الخلطة النهاردة هي صوص الصويا. هننزل بكل حاجة منهم. نزلت الأول بالطماطم، وبعد كده حطيت عليها البصل، وبعد كده نزلت بالصوصات، وبعد كده هحط عليهم التوابل وهبدأ أقلبهم كويس قوي. طبعا هنا لازم أكون غسلة الفراخ غسلة محترمة، تكون مغسولة كويس قوي بالملح والخل وهشطفهم كويس. طبعا هنا بعد ما قلبناهم كويس جدا قدامكم زي ما انتم شايفين، هنزل عليهم بمعلقتين كبار، مقدار يعني معلقتين من الصوص الصويا. طبعا صوص الصويا هنا بيغمق شوية الصوص بتاعنا وهيطلعها طعمها جميل قوي. بعد كده هقلبهم كويس جدا. والخطوة دي مهمة جدا، هي اهم خطوة في وصفتنا النهاردة. طبعا عشان الفراخ تتبل كويس قوي وتشرب التتبيلة وكل حتة فيها يكون طعمها من طعم التتبيلة بتاعتنا، هجيب السكينة وهعمل فيها شرط زي ما انتم شايفينها بالشكل ده. طبعا كل ما يعني كتري فيها هتشرب التتبيلة كويس قوي معاكي. مش هعملها كلها طبعا كده بالشكل ده، بس لازم عشان التتبيلة تدخل جوه اللحمة نفسها. في كل قطعة من القطع همسكها بالسكينة زي ما انتم شايفين، هعملها بالشكل ده. وبعد كده هنزل بيهم في التتبيلة. لازم طبعا تدخلي التتبيلة في كل حتة فيها زي ما قلتلكوا عشان تتشرب من التتبيلة كلها ويطلع طعمها كويس، وزي ما انتم شايفين بالشكل ده. وده الشكل النهائي للفراخ بتاعتنا بعد ما حطيناها في التتبيلة. دلوقتي هنسيبها نص ساعة في التتبيلة عشان تتشرب من الطعم كويس قوي. بعد كده هدخلها الفرن على درجة حرارة تكون عالية شوية. وده الشكل النهائي للوصفة بتاعتنا النهاردة، ويا رب ان شاء الله تعجبكم. وبالشكل ده نبقى وصلنا لاخر الفيديو النهاردة. متنسوش تكتبولي في الكومنتس تحت لما تجربوا الوصفة معانا، وكمان متنسوش تعملوا اشتراك في القناة وتعملوا فولو على الانستجرام، واستنوني في وصفات جديدة.